ها ابويا، قواك الله. هلا ابويا، حياك الله. ها، ايش رايك؟ ابوي، عندي وياك موضوع كلش صغير. اي ابويا، قول، اذا اقدر اسويه بخدمتك. سافر. ابويا، رايد لي 10 ورقات، اريد اسافر. ابويا، 10 ورقات؟ هذا الموضوع كلش كبير، ما هو صغير وانت تقول صغير. ابويا، شو السالفه؟ هن كلنا 10 ورقات. ابويا، بعد ابوك، ال10 ورقات انه وين تحصلن بهالوقت هذا؟ ابويا، الله كريم، الله كريم. هذا عنون، قواك الله. هلا طنون، قواك الله، استريح استريح. طنون، ها، ايش بيك ضايج؟ والله يا اخويا اريد اسافر، رحت لابوي ما رضى يعطيني فلوس. خويا، هاي الوادي ما تطيك الا بالقوة. يعني شو اريد اسوي؟ خويا، لا تريد فلوس وما طاك، تاخذ من عنده بالقوة. هاي يا خوش فكرة. يلا من رخصتك، مشكور. هسه هذا يريد فلوس، منين اجيب له فلوس انا؟ ها ولك، هم رجعت علي، شو تريد؟ ابويا، اريد فلوس، تطيني لو نتعارك انا وياك. ها ولك، تريد تعارك ابوك؟ اعطيك معلومات طبية. اخ ابويا، عيني راحت، الله لا يوفقك. ها عمي، تفضل، ايش رايك؟ هذا الظرف ودالك طنون من الخارج. ابو دخيلك، طنون شو وداه للخارج ابني؟ يلا والله خلينا نشوف. هذا بيه فلوس. يلا مشكور مشكور. طنون ما ادري منين جاب كل هاي الفلوس. هذا رقم جديد. الو. ها ابويا، حياك الله، انا اعتذر ضربتك واحسبها علي يا ابوي. هلا ابويا طنون. لا ابويا، علي من تعتذر انت؟ ابويا، انت لو ما تريد مصلحتي كان ما تضربني.